السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو لي ماتيماتيك، يعني غادي نشوفو بعض المفاهيم الرياضية تعرفوا عليها كترجمة من الفرنسية إلى العربية، وبعض التعريفات ديال هذه المفاهيم الأساسية في الرياضيات. نوسيون جينيرال يعني مفاهيم عامة. لاغيتميتيك هو حساب أو الجبر، حساب. لا جيومتري يعني الهندسة. لو شيفر هو الرقم. لو شيفر كيكون فيه يعني عنصر واحد، بحال دابا لو شيفر زيرو، لو شيفر ان، لو شيفر دو، لو شيفر تخوا، حتى لو شيفر نوف، هذا كيتسمى ان شيفر يعني رقم. لو نومبر هو العدد هو كيتكون من دي شيفر، بحال قلنا مثلا 10. 10 هذا سي ان نومبر، فيه لو شيفر زيرو و لو شيفر ان. لو مولتيبليكاتور هو المضاعف ديال داك العدد، بحال الا خدينا مثلا 3 المولتيبليكاتور ديالها كاين 6، كاين 9، كاين 12، هادو دي مولتيبليكاتور يعني مضاعفات. لو ديفيزور هو القاسم، مثلا الا خدينا 12 القاسم ديالها كاين 6، كاين 3، من طبيعة الحال كاين حتى واحد. لا فراكسيون هو الكسر يعني عدد كسري. لو نيميراتور يعني حتى هي كتعلق بالفراكسيون، هو البسط ديال داك العدد الكسري. لو دينوميناتور هو المقام يعني داك العدد اللي كيكون لتحت. لوبيراسيون هي العملية، بحال عملية الجمع، عملية الطرح، عملية يعني كتسمى اوبيراسيون. مازال غادي نشوفو هاد المصطلحات. هنا عندنا لي سين، هذاك لي سين ديال تساوي هو سولي. كيف تقرا ايكال، كنقراوها ايكال. هذيك زائد سولي كتقرا بلوس. ناقص سولي يعني تقرا موان. هذيك فوا يعني في عملية الضرب، سولي كتقرا مولتيبليي باغ يعني مضروب فيه. هذاك على كتكون في القسمة سولي ديفيزي باغ يعني مقسوم على. هنا نتكلموا على لي زونيتي هما الوحدات، يعني أي عدد فيه الوحدات، العشرات إلى آخره. ألوغ لي زونيتي هما الوحدات. لي ديزان هما العشرات، لي سونتين المئات، لي ميليي الآلاف، لي مليون الملايين. هنا عندنا إليا دي شيفر كما قلنا في الأول، دي شيفر كاين 10 ديال لي شيفر، 10 الأرقام اللي هما 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هادو هما لي شيفر. حنا قلنا لو شيفر كيتكون من عنصر واحد أو رقم واحد. ان شيفر كونتيان اون سول اونيتي، هي هادي اللي قلنا دابا، يعني واحد لو شيفر من هادو 0 ولا 1 ولا 2 ولا حتى 9 كونتيان كيحتوي على وحدة، يعني واحد الوحدة وحدة. 0 هو بوحدو، 1 بوحدو، 2 بوحدها، 3 بوحدها، انسي دو سويت. هنا النومبر العدد. النومبر سو كومبوز دو شيفر، راه قلت هادشي في الأول. العدد هو كيتكون من دي شيفر، كيتكون من أرقام. مثلا إلا قلنا مثلا 350 يعني 350. الوغ هاد 350 هو سي ان نومبر،
كتكون 3 ديال لي شيفر اللي هي 3 5 و 0. ان شيفر devient un nombre. إلا خدينا ان شيفر من هادو 0 1 ولا 2 ولا 3 حتى ل 9 ممكن هو بنفسه يكون ان نومبر، يكون عدد فوقتاش. او كا او سو ديرني في الحالة منين يكون هاد الأخير يعني هاد لو نومبر contient une seule unité، اللي كيكون هاد العدد عنده غير كيتكون من وحدة. مي لو كونترير نو، ولكن العكس لا. مثلا إلا خدينا 0 ولا 1 ولا 2 حتى ل 9 كيما قلنا هادو دي شيفر كل واحد فيهم ان شيفر. إلا خدينا مثلا 10 فيها لو شيفر 1 و لو شيفر 0. لكن إلا خدينا 1 غير 1 هو براسو عدد، الوغ هنا في نفس الوقت راه هو عدد هو ان شيفر. علاش؟ لأن فيه عنصر واحد. هنا عندنا دابا لاديسيون. لاديسيون يعني الجمع، عملية الجمع، لوبيراسيون ديال لاديسيون. نشوفو دوك الأطراف ديالها أو الحدود ديالها اش كيتسمى. يعني عملية الجمع كيكونوا فيها حدين أو طرفين، كل واحد فيهم كيتسمى لو تيرم. إذن أنا وضحتها هنايا، لو تيرم بلوس لو تيرم إيكال لا سوم. يعني الحد الأول زائد الحد الثاني كيعطينا لا سوم اللي هو المجموع، بالعربية كنقول المجموع. وبالنسبة للطرفين ديال هاد المعادلة أو هاد العملية كل واحد فيهم كيتسمى لو تيرم. مثلا خدينا 2 زائد 3 تساوي 5، 2 راه كيتسمى ان تيرم، و 3 ان تيرم، و 5 هو لا سوم. دابا لا سوستراكسيون عملية الطرح، حتى هنايا الطرفين كيتسمى لو تيرم. يعني نقولو لو تيرم موان لو تيرم إيكال لا ديفيرونس. مثلا 8 ناقص 6 تساوي 2. الوغ 8 كتسمى ان تيرم و 6 ان تيرم. 8 ناقص 6 تساوي 2، وهداك 2 شنو هو لا ديفيرونس، بالعربية كيتسمى الفرق. لا ملتيبليكاسيون عملية الضرب. هنا الطرفين ديال هاد العملية كيتسمى لو فاكتور. لو فاكتور نيميرو 1 في لو فاكتور ملتيبلي بار لو فاكتور نيميرو 2 إيكال لو برودوي، كيعطينا لو برودوي. بحال قلنا مثلا 3 في 7 تساوي 21. 3 هي ان فاكتور و 7 ان فاكتور، ولكن هذيك 21 كيتسمى لو برودوي، يعني الناتج. لا ديفيزيون عملية القسمة. هنا التسميات كيختلفوا عاود شوية. عندنا لو ديفيدوند ديفيزي بار لو ديفيزور إيكال لو كوسيون بلوس لو ريست. هنا كنقول لو كوسيون واخا تي كتنطق اس. لو ديفيدوند هو المقسوم، لو ديفيزور هو المقسوم عليه، لو كوسيون هو يعني الخارج نبغي نقولو، لو غيست هو الباقي. مثلا إلا خدينا 21 نقسمو على 5، 21 نقسمو على 5 كتعطينا 4 والباقي 1. إذن 21 هو لو ديفيدوند ديفيزي بار لو ديفيزور اللي هو 5، يعني 21 على 5. 5 هو لو ديفيزور إيكال لو كوسيون. الكوسيون هو 4 في 25 زائد لو غيست هو 1. إذن غاديين بالترتيب، لو ديفيزور لو ديفيدوند ديفيزي بار لو ديفيزور إيكال لو كوسيون بلوس لو غيست. وشي مرات داك لو غيست كيكون 0. مثلا خدينا هنا 20 على 5، 20 على 5 كتساوي 4، لو غيست مكاينش. إذن 20 هو لو ديفيدوند مقسوم على 5، 5 هو لو ديفيزور و 4 هو لو كوسيون، و لو غيست يعني 0. الوغ نتمنى تكونوا استفدتو شوية معنا هنايا. إلا استفدتو معنا متبخلوش علينا بواحد جيم وبان كومونتير، ويرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ونتمنى تفاعلوا معنا في الكومونتير،
وشكرا.